أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سأذكر اليوم غزوة بني المستلق التي تسمى بغزوة المريسيع أيضا. متى وقعت هذه الغزوة؟ لقد اختلف مؤلفو السيرة بخصوصها، فعند ابن إسحاق والطبري وابن هشام وقعت غزوة بني المستلق في شعبان 6 هجرية، وقد ذكر بعضهم تاريخها 5 هجرية. وفي صحيح البخاري عن موسى بن عقبة أن غزوة بني مستلق كانت في 4 من الهجري، ولكن كتب شارح البخاري ابن حجر العسقلاني أنها كانت زلة القلم، وأنه أراد كتابة 5 هجرية لكنه أخطأ فكتب 4 من الهجري. وقد بحث ميرزا بشير أحمد أيضا رضي الله عنه في تاريخ هذه الغزوة، فذكر أن غزوة بني المستلق كانت في شعبان 5 من الهجري. ولأن هذه الغزوة كانت مع بني المستلق أحد أحياء بني خزاعة، لذلك سميت بغزوة بني المستلق. كانت بنو المستلق تسكن بجنب بئر يسمى المريسيع، لذلك سميت هذه الغزوة أيضا غزوة المريسيع. وكانت المريسيع على بعد 116 ميلا من المدينة. كان بنو المستلق حلفاء قريش، فاجتمعوا عند سفح جبل حبشي أسفل مكة، وأقسموا أنهم سيعيشون مع قريش ككتلة واحدة، ولذلك سموا بالأحابيش. وبنفس هذا الحلف انضم بنو المستلق في معركة أحد إلى جيش كفار قريش. وكان أحد أسباب هذه الغزوة أن بني مستلق كانوا قد صاروا متجاسرين في معاداتهم للإسلام، وكانوا بالاستمرار يتقدمون على هذا السبيل، لأنهم كانوا يحظون بالتأييد الكامل من كفار قريش. وبسبب مشاركتهم في غزوة أحد ضد المسلمين دخلوا الآن في مواجهة مفتوحة مع المسلمين، وتزايد تمردهم بشكل كبير. والأمر الثاني هو أن الطريق الرئيسي المؤدي إلى مكة كان تحت سيطرة بني المستلق، فكانوا يشكلون سدا قويا لمنع المسلمين من التدخل في مكة. والسبب الثالث والأهم لهذه المعركة هو أن الحارث بن أبي ضرار زعيم بني المستلق قد أعد قومه وأهل العرب بقتال النبي صلى الله عليه وسلم، وبدأ بجمع الجيش في مكان يبعد حوالي 96 ميلا عن المدينة المنورة. كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين حول هذا الموضوع كما يلي: اتخذ عداء قريش الشديد تجاه المسلمين أبعادا خطيرة يوما بعد يوم،
فدعايتهم المسمومة ضد الإسلام جعلت العديد من القبائل العربية تقف ضد المسلمين، وقد أحدث عداؤهم خطرا جديدا آخر، وهو أن بعض القبائل ذات العلاقات الجيدة مع المسلمين أيضا اعتمدت موقفا عدائيا تجاههم تحت تأثير فتنة قريش، وكانت بنو خزاعة هي الأولى التي بدأت بهذا الأمر. وبدأ أحد فروعها بنو المصطلق بالتحضير لشن هجوم على المدينة، فقد زار زعيمها الحارث بن أبي ضرار العديد من القبائل المجاورة وأقنعهم بالانضمام إليه في مشاريعه العدائية ضد المسلمين. ولما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر استعداد بني المصطلق، أرسل بريدة بن الحصيب الأسلمي لاستطلاع الأمر، فانطلق ولحق بهم عند مائهم، وهناك رأى بريدة قوما مخادعين الذين لم يجتمعوا أنفسهم فحسب، بل جمعوا جيشا أيضا من الناس المحيطين، فسألوه: من أنت؟ فقال بريدة: أنا شخص منكم، وأتيت إلى هنا بعد أن سمعت عن خروجكم. وهكذا بعد تقييم الاستعدادات الحربية لهؤلاء الأشخاص بعناية، جاء بريدة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأبلغه بأحوال هؤلاء الناس، فدعا النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين وأخبرهم عن استعداد العدو، وسرعان ما استدعى الجيش الإسلامي وانطلق. لقد ورد عن تفصيل خروج النبي صلى الله عليه وسلم إلى بني المصطلق كما يلي: بحسب إحدى الروايات، عين النبي صلى الله عليه وسلم قبل خروجه في غزوة بني المصطلق زيد بن الحارثة نائبا له في المدينة، بينما ذكر ابن هشام اسم أبي ذر الغفاري، وذكر اسم نميلة بن عبد الله أيضا بهذا الخصوص. على أي حال، فقد خرج جيش المسلمين وكان يتألف من 700 رجل، وأخذ صلى الله عليه وسلم جيش المسلمين وخرج من المدينة المنورة إلى بني مصطلق يوم الاثنين 2 من شعبان السنة 5 الهجرية. وكان مسعود بن هنيدة دليلا له صلى الله عليه وسلم في غزوة المريسيع. كان لدى المسلمين في هذه الغزوة 30 خيلا، كان للمهاجرين منها 10 خيول، وكان للنبي صلى الله عليه وسلم فرسان لزاز وضرب. أسماء المهاجرين الذين كانت لهم خيول هي كما يلي: أبو بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان الغني، علي، حضرة الزبير رضي الله عنهم، عبد الرحمن بن عوف، طلحة بن عبيد الله، المقداد بن عمرو رضي الله عنهم. وقد ذكرت أسماء 15 من الفرسان 20 من الأنصار، وهي كما يلي: سعد بن معاذ، وأسيد بن حضير، وأبو عبس بن جبر، وقتادة بن النعمان، وعويم بن ساعدة، ومعن بن عدي، وسعد بن زيد الأشهلي، والحارث بن حزمة، ومعاذ بن جبل، وأبو قتادة، وأبي بن كعب، والحباب بن المنذر، وزياد بن لبيد، وفروة بن عمرو، ومعاذ بن رفاعة بن رافع رضي الله عنهم أجمعين. لقد ذكر في تفاصيل هذه الغزوة أن العديد من المنافقين أيضا انضموا إلى جيش النبي صلى الله عليه وسلم. كان هذا خروجا غير عادي بالنسبة لهم، حيث لم يشاركوا قبل هذا في أي غزوة أخرى بهذه الطريقة، فلما خرجوا لم يكونوا متحمسين للجهاد، إنما خرجوا طامعين في الغنائم، بحيث إذا انتصر المسلمون فإنهم أيضا سوف ينالون الغنائم. كتب ميرزا بشير أحمد بهذا الخصوص كما يلي: فلما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم هذا الأمر أرسل أحد أصحابه بريدة بن حصيب إلى بني المصطلق لاستطلاع الأمر، وذلك التزاما بمزيد من الحيطة، وأكد عليه أن يعود سريعا
ويطلعه على حقيقة الأمر على وجه السرعة. فلما ذهب بريدة إلى هناك رأى حقيقة اجتماعا كبيرا، إذ يستعدون بالفعل على نطاق واسع لغزو المدينة المنورة. فعاد وأطلع عليه النبي صلى الله عليه وسلم، فحرض النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين على الخروج إلى بني المصطلق كحملة وقائية. فقبل أن يشنوا الهجوم أمر الصحابة أن يبادروا بالسير إليهم، فاستعد كثير من الصحابة للسير معه، بل قد سار المنافقون أيضا بعدد لم يخرجوا مثله من قبل. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم على المدينة أبا ذر الغفاري، أو بحسب بعض الروايات زيد بن الحارثة، فخرج من المدينة بسم الله في شعبان من العام 5 من الهجرة. وكان في الجيش 30 حصانا يركبها المسلمون بالتناوب، وكان عدد الجمال أكثر بقليل. يتابع سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه ويقول: في الطريق وجد المسلمون جاسوسا من الكفار فأمسكوا به وأحضروه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأراد أن يسأله عن أحوال الكفار بعد التأكد أنه فعلا جاسوس، فرفض. ولما كان موقفه مشبوها لذا قد قتله سيدنا عمر رضي الله عنه بحسب قانون الحرب السائد في ذلك العصر. ثم تقدم الجيش الإسلامي، وحين علم بنو مصطلق بوصول المسلمين وبلغهم أن جاسوسهم قد قتل فزعوا كثيرا، إذ كانت غايتهم المتوخاة أن تسنح لهم الفرصة للهجوم المباغت على المدينة، لكنه بسبب تيقظ النبي صلى الله عليه وسلم واجهوا عكس ما كانوا يتمنون، فارتعبوا كثيرا. والقبائل الأخرى التي كانت قد اجتمعت معهم لدعمهم ذعروا بتصرف إلهي وتخلوا عنهم وهربوا فورا إلى بيوتهم. أما بنو مصطلق فكانت قريش قد جعلتهم سكارى بعداوة المسلمين، فلم يمتنعوا عن الحرب، وأصروا على قتال جيش المسلمين الجيش الإسلامي بعدتهم وعتادهم. فلما وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مريسيع نصبت له خيمة من الجلد، وكانت السيدة عائشة الصديقة رضي الله عنها معه. وذكر بعض المؤرخين أن أم سلمة أيضا كانت معها، لكن ابن حجر اعتبر تلك الروايات ضعيفة، فقال: وقد ورد في البخاري قول السيدة عائشة رضي الله عنها: فخرج سهمي. ومن هنا يتبين أن السيدة عائشة رضي الله عنها وحدها كانت مع النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الغزوة من بين الأزواج المطهرات. أما شعار المسلمين في هذه الغزوة، فقد قال ابن هشام أن شعار المسلمين يوم بني المصطلق كان: يا منصور أمت أمت. وكانت الحكمة وراء هذا الشعار أن يتعارف المسلمون في ظلام الليل. لقد صف النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة ودفع راية المهاجرين إلى أبي بكر رضي الله عنه، ويقال إلى عمار بن ياسر رضي الله عنه، وراية الأنصار إلى سعد بن عبادة. ثم أمر سيدنا عمر أن ينادي في الناس، أي أفراد جيش الكفار، أن قولوا لا إله إلا الله تمنعوا بها أنفسكم وأموالكم. ففعل وأبوا، ثم تراموا بالنبل، حيث بادر أحد المشركين بالرمي فرد المسلمون أيضا. ثم أمر الرسول صلى الله عليه وسلم المسلمين أن يكثفوا الحملة، فحملوا
حملة رجل واحد، فما أفلت منهم رجل واحد، وقتل منهم 10، وأسر سائرهم من الذكور والإناث والأولاد والبهائم. لقد كتب سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه عن تفصيل ذلك لما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم المريسيع، حيث كان بنو مصطلق يقيمون قريبا منه، وكان قريبا من الساحل ويقع بين مكة والمدينة، أمر بالنزول. وبعد أن يصف المسلمين ويدفع الرايتين، أمر سيدنا عمر أن ينادي في بني المصطلق أنهم إذا امتنعوا عن عداوة المسلمين وقبلوا حكم النبي صلى الله عليه وسلم فلهم الأمن. والجدير بالملاحظة أنه لم يذكر تبديل الدين، وإنما قال لهم إنهم إذا قبلوا حكمه صلى الله عليه وسلم فهم في أمان، وأن المسلمين سيعودون، لكنهم رفضوا بشدة وأصروا على القتال، حتى قد ورد أن أول سهم أطلق في هذه الحرب كان قد أطلقه رجل من بني المصطلق. فلما لاحظ النبي صلى الله عليه وسلم موقفهم أمر الصحابة أيضا بالقتال، فتراموا بشدة لمدة قصيرة، ثم أمر النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة أن يحملوا حملة مكثفة دفعة واحدة، فتقهقر الكفار، لكن المسلمين حاصروهم بذكاء حتى اضطر القوم كلهم للاستسلام. وبعد أن قتل 10 من الكفار ومسلم واحد انتهى القتال الذي كان يمكن أن يكون خطيرا جدا. الآن أود أن أذكر بعض المرحومين، وأحدهم شهيد، لذا أوجزت الخطبة. وقبل ذلك أود أن أحثكم على الدعاء انطلاقا من شهر محرم الذي نعيشه في هذه الأيام، فقد أقيم في هذا الشهر مثال بشع للظلم والبربرية، حيث استشهد حفيد النبي صلى الله عليه وسلم ورجال عائلته. لكن من شقاوة المسلمين أن هذا الظلم ما زال مستمرا، بدلا من أن يعتبروا من ذلك، حيث تزداد الفتن الطائفية بين السنة والشيعة وأعمال الإرهاب في محرم، وتسقط الضحايا من كلا الطرفين. بل إن هذه الفتن الطائفية ورغبة الحصول على مصالح شخصية قد خلقت في العالم الإسلامي أجواء الفتن والاضطرابات، بل يظهر الظلم والاعتداء من المشايخ وشتى الفئات والحكومات أيضا ضد بعضهم البعض طول العام. ولا يفكرون في أن يتعلموا درسا ويخافوا الله. إن الأمر الذي أقامه الله تعالى وفق وعده للقضاء على هذا الفساد فإنهم يرفضونه، ولا يريدون أن يدخلوا في بيعة المسيح الموعود. مع أنه السبيل الوحيد القادر على أن يري الأمة مشهد أمة واحدة ويقضي على المفاسد كلها. ويسترد للمسلمين مجدهم الغابر بتوحيد صفوفهم، ليتهم يدركون أن هذه هي الوسيلة الوحيدة لذلك. على كل حال،
من واجب الأحمديين أن يركزوا على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والدعاء الخاص لتوحيد صفوف المسلمين. عليهم أن يولوا اهتماما خاصا لتحسين حالتهم وتقوية صلتهم بالله تعالى، وفق الله الجميع لذلك. وكما قلت آنفا سوف أقوم بذكر شهيد وبعض من الذين وافتهم المنية. الشهيد اسمه السيد بونجا محمود، وهو من جماعتنا في تمنجارو في توغو. قتله الإرهابيون في 21 من يونيو بعد اقتحام بيته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان عمره 64 عاما. خلف وراءه زوجتين و14 ولدا. كتب الداعية نويد نعيم: يوجد فرع لجماعتنا في تمنجارو التي تقع بالقرب من المدينة المركزية في المنطقة الشمالية بتوغو، وهذه المنطقة تقع على الحدود المتاخمة لبوركينا فاسو. لقد وفق الله الشهيد بونجا محمود لأن يكون من رواد الأحمديين في هذا الفرع للجماعة. كان يعيش على الزراعة. لقد بنى في مزرعته بيتا مؤقتا يعيش فيه مع زوجته وأولاده في موسم الأمطار. عند انقطاع الأمطار كان يرجع إلى بيته في القرية التي كانت بعيدة، ثم في موسم الأمطار كان يأتي إلى مزرعته. في هذه الأيام كان مقيما في مزرعته، حيث اقتحم 4 من الإرهابيين بيته في 8:30 ليلا في 21 من يونيو. لما أشعل هؤلاء المصباح اليدوي رأى ابنه البالغ 14 عاما الضوء في البيت، فجاء فألفى أباه وقد أحاط به الإرهابيون، فهرب من هناك مذعورا. ثم إن الإرهابيين وضعوا فوهة البندقية تحت ذقن الشهيد وأطلقوا النار، فنفذت الطلقة عبر أنفه فلقي ربه في مكانه. إنا لله وإنا إليه راجعون. بعد تنفيذ العملية غادر الإرهابيون المكان بدون أن يصيبوا أي فرد آخر من البيت بأذى. يبدو أنهم جاءوا بهدف قتل الشهيد فحسب. لما بلغ الخبر رجال الجيش جاءوا إلى مكان الحادث، علما أن سلطة الدولة هناك محدودة جدا في هذه الأيام، حيث أن الإرهابيين مستولون على كل مكان. ثم أخذ الجيش جثة الشهيد، وبعد فحص المكان وما حوله والقيام ببعض الإجراءات العادية سلموا الجثة لأهل الشهيد في اليوم التالي. لقد كتب الإمام بيلو المحترم، وهو من الدعاة المحليين الأوائل، كان الشهيد من الرعيل الأول من المبايعين. بعد البيعة كان يحضر الصلوات ونشاطات الجماعة كلها بانتظام، وكان يدفع التبرعات بدون انقطاع. وكان السيد جدامة طاهر الداعية في تلك المنطقة قد بايع الشهيد في عام 2007، وبعدها جاء شهر رمضان فورا، وكان موسم الأمطار قد بدأ، وكان الناس قد أخذوا في إعداد أرضهم للزرع. فكان أهل قريته يسخرون منه قائلين: لقد صرت مسلما، فإما أن تصوم الآن أو تعمل في أرضك، لأنك لا تقدر على أن تقوم بهذا العمل الشاق وأنت صائم. أما نحن فسوف نبذل جهدنا ويكون زرعنا أكثر ريعا من زرعك. فرد عليهم وقال: لقد أسلمت بصدق القلب ولا بد أن أصوم، أما الزرع فالله يتولاه. سوف أعمل قدر المستطاع، وسوف يعطيني الله تعالى حتما ما كتب لي. ومن عجائب القدر أن
الأمطار انقطعت في تلك الأيام ولم تنزل في شهر رمضان كله. وهكذا فإن أخانا هذا صام على راحته، ثم بعد العيد بدأت الأمطار تهطل ثانية، فخرج أهل القرية يجهزون حقولهم للزرع ففعل مثلهم. وهكذا فإن الله تعالى منع هؤلاء المستهزئين من العمل في حقولهم في رمضان، ومكن عبده هذا من عبادته في رمضان. بعد تأسيس فرع الجماعة هناك ب4 سنوات، قررت الجماعة بناء مسجد هنالك، فسعى غير الأحمديين كثيرا لمنع الأحمديين من ذلك، قائلين ما الحاجة إلى مسجد آخر؟ عليكم أن تصلوا في مسجدنا. ولكن الشهيد قال لا بد أن نبني مسجدا لنا. ثم بعد بنائه كان يحضر الصلوات ال5 جماعة بانتظام ما دام في القرية. وقال أخوه الأكبر السيد يعقوب: كان أخي لين القلب ولم يرد إلا الخير للجميع. كلما أعضلت على أهل الأسرة قضية أتوه بها، فكان يحلها بكل يسر وسهولة. ندعو الله تعالى أن يرفع درجات الشهيد ويوفق أولاده ونسله لمواصلة الحسنات التي كان يقوم بها، كما ندعو الله تعالى أن يقضي على الإرهابيين في تلك المناطق ويرسي فيها الأمن والسلام. يقول الناس عموما أن هذه الأوضاع السيئة في تلك المنطقة راجعة إلى النزاعات القبلية، أو أن الأحزاب الإسلامية هي التي أثارت هذه الفتنة، ولكن الواقع أن القوى الكبرى هي وراء كل هذا الفساد، إذ تؤجج الإرهاب في هذه البلاد تحقيقا لمآربها، ثم تتظاهر أمام العالم بمواساتها لهم بإطلاق تصريحات عن توطيد الأمن والسلام هنالك. لولا مساندة هذه الدول الكبرى لهذه التنظيمات لم تعش أبدا، ولكن المسلمين لا يدرون ماذا يعلمون. هناك تنظيمات إسلامية، كما أن هناك رجال السياسة أيضا الذين قد انضموا إلى هؤلاء الإرهابيين. والذكر التالي هو المرحوم رشيد أحمد، معاون ناظر الأمور العامة سابقا، واسم أبيه السيد نور حسين، توفي مؤخرا عن عمر يناهز 86 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولد المرحوم في قاديان وهو أحمدي بالمولد. دخلت الأحمدية في أسرته على يد والده السيد نور حسين، الذي بايع على يد الخليفة الثاني رضي الله عنه في عام 1924 وانضم إلى الأحمدية. نال المرحوم رشيد أحمد تعليمه الابتدائي في قاديان، وأكمل الثانوية بعد تأسيس باكستان، وبدأ خدمة الجماعة في عام 1998 تقاعد، واستأنف خدمة الجماعة ثانية بعد التقاعد أيضا، ووفقه الله تعالى لخدمة الجماعة إلى عام 2021، حيث لم تسمح له صحته عندها بمواصلة العمل. إن المدة الإجمالية لخدماته للجماعة تمتد إلى قرابة 65 عاما. كان يتمتع بخصال حميدة كثيرة. لقد كان معتادا على إنجاز الأعمال اليومية يوميا. كان يقوم بجميع أعمال الجماعة بسرية، إضافة إلى كونه مخلصا ومسؤولا للغاية. وكان الالتزام بالمواعيد سمة بارزة له. انضم إلى نظام الوصية، وكان يهتم جدا بدفع التبرعات، وكان يدفع التبرعات في البداية، وكان يحاول المشاركة في كل ما تطلبه الجماعة من أبنائها. كان له علاقة الحب مع الأقارب، وكان يساعد المحتاجين بصمت، وكان يكن علاقة الحب والإخلاص بالخلافة، وخدم الجماعة بكل إخلاص ووفاء بدءا من عهد الخليفة الثاني إلى عهد الخليفة الخامس.
كان يعمل بهدوء وتفان للغاية. وخلال فترة الاضطراب في عام 1974 إلى عام 1984 وفق لمواجهة ظروف المعارضة الشديدة للجماعة. وفي أيام المعارضة عام 1974 اعتقلته الشرطة، وبعد اعتقاله كانت الشرطة تنقله إلى فيصل آباد بالحافلة. وفي تشانيوت هاجم حشد من المعارضين الحافلة التي كانت تأخذه الشرطة فيها، فهرب رجال الشرطة، وركاب الحافلة الآخرون هرب رجال الشرطة أيضا تاركين إياه. وبما أن الشرطة كانت قد كبلت يديه بالأصفاد، فهاجمه المشاركون في الموكب بالسكاكين وأصابوه بجروح خطيرة ويداه مكبلتين. نجا من الموت بشكل إعجازي، مكث في المستشفى لعدة أشهر، وبعد ذلك تم نقله مرة أخرى إلى السجن. ونتيجة هذا الهجوم قطعت أصابعه، كما أصيب بجروح في وجهه أيضا. وكان من الصعب عليه التحدث لفترة طويلة، ولكن على أي حال أنقذه الله من الموت. وفي سبتمبر عام 1979 تم تسجيل قضية ضد حضرة خليفة المسيح الثالث رحمه الله وبعض المسؤولين الآخرين في ربوة، وكان اسم السيد رشيد أحمد أيضا ضمنهم. واستمرت متابعة القضية لفترة طويلة. وفي عام 1987 ورفعت قضية أخرى ضد السيد رشيد وثلاثة مسؤولين آخرين في الجماعة في مركز الشرطة بربوة، مما اضطر للذهاب إلى المحاكم لسنوات عديدة. وتقول ابنته أمة الصبور: كان يلتزم بصلاة الجماعة ويهتم بحقوق العباد، ويحسب معاناة الآخرين معاناة خاصة به. وحدث في كثير من الأحيان أنه كان يتنازل عن حقه لمجرد إنهاء الخلاف. وقالت ابنته أيضا: إنني بعد وفاة والدتي قررت أن أذهب إلى منزل والدي، وأتيت إلى منزله مع أطفالي، فأوصاني: إذا كنتم تريدون أن تقيموا عندي فعليك أن تفهمي الأولاد أن عليهم الالتزام بأداء صلاة الجماعة وحضور أنشطة الجماعة وعدم الخروج من المنزل بعد المساء، وعدم رفض دعوة المسؤولين في الجماعة إذا دعوهم. وتقول: إن هذه التربية أفادتني كثيرا. نسأل الله تعالى أن يتغمد الفقيد بمغفرة والرحمة ويرفع درجاته، وأن يواصل أولاده وذريته أعماله الصالحة. والذكر التالي هو للسيد تشودري مطيع الرحمن، نائب ناظر الأمور العامة، ابن تشودري علي أكبر، الذي وافته المنية مؤخرا عن عمر يناهز 89 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وكان أحمديا بالولادة. جاءت الأحمدية في عائلته عن طريق والده تشودري علي أكبر، الذي نال شرف المبايعة في عهد الخليفة الثاني رضي الله عنه في شباط فبراير 1916. بعد تأسيس باكستان خدم الجماعة والده تشودري علي أكبر أيضا كنائب ناظر التعليم. تلقى تشودري مطيع الرحمن تعليمه الابتدائي في قديان، وبعد تأسيس باكستان أكمل تعليمه وتوظف في وزارة التعليم. وبعد التقاعد تقدم لخدمة الجماعة، ووفق لخدمة الجماعة بصفته نائبا لناظر الأمور العامة لمدة تزيد على 25 عاما حتى آخر لحظة من حياته. لقد كان تشودري مطيع الرحمن شخصا هادئا للغاية، ويعمل بجد ويتحلى بصفات حسنة كثيرة. انخرط في نظام الوصية في سن مبكرة، كان يسدد التبرع الوصية بانتظام، وكان متقيدا بالمواعيد وملتزما بالصلوات بالجماعة وممن يدفعون تبرعات الجماعة في البداية. وكان شخصا مثقفا وذا طبيعة بسيطة يكن علاقة الحب والوداد بالجميع. في بعض الأحيان إذا حدث نزاع بينه وبين زملائه في العمل، فكان يمد يده أولا للمصالحة. أي مهمة وكلت إليه أنجزها في أسرع وقت ممكن. كان يكره بشدة أن يؤخر عملا، واستمر في هذه الصفة حتى النهاية. لم يدع أي عمل للمكتب يتأخر قط.
كان المتوفى مرتبطا بالخلافة وينصح الآخرين أيضا بالارتباط بالخلافة وطاعة نظام الجماعة، وكان يقول ذلك دائما لأقاربه ولابنته وأولاده أيضا: إنما البركات في طاعة الخلافة. توفيت زوجته منذ بضع سنوات ولديه ابنة واحدة فقط، ومات زوجها أيضا. لقد تحمل كل هذه الصدمات بصبر عظيم، نسأل الله له المغفرة والرحمة ورفع درجاته. كان المرحوم عم تشودري إعجاز الرحمن الرئيس السابق لمجلس أنصار الله في المملكة المتحدة. الذكر التالي هو للسيدة منظورة بيغم، التي كانت زوجة الراحل محمود أحمد بهتي من سرغودا. لقد توفيت في الأيام الأخيرة، إنا لله وإنا إليه راجعون. وكانت زوجة ابن حضرة شودري غلام حسين رضي الله عنه الصحابي المسيح موعود عليه السلام. جاءت الأحمدية في عائلته من خلال عمه الكبير شودري غلام نبي علوي صاحب وعمه الصغير شودري عطاء محمد علوي. كلاهما بايعا بعد الاستماع إلى مناظرة في شيشا وطني. وقبل الأحمدية والد المرحوم شودري محمد عبد الله علوي فيما بعد في عام 1935 بعد بحث لمدة 3 سنوات، كما حصل زوجها الراحل محمود أحمد بهتي وابنها طاهر محمود بهتي على شرف كونهما أسرى في سبيل الله تعالى. كما استشهد أحد إخوة الفقيدة نصير أحمد علوي عام 1991 بسبب الأحمدية في منطقة السند. كانت الفقيدة منخرطة في نظام الوصية، وتركت في ذويها 3 بنات و7 أبناء. أحد أبنائها السيد عابد محمود بهتي واقف الحياة والداعية، يخدم كعميد الجامعة الأحمدية ونائب أمير الجماعة في تنزانيا، وهو لم يتمكن من المشاركة في جنازة والدته بسبب تواجده في ميدان العمل. تقول السيدة أمة القيوم رئيسة لجنة إماء الله سابقا في قريتها: لقد تسنى لي أن أخدم الجماعة كرئيسة لجنة إماء الله لمدة 15 عاما، ولقد رأيت خلال هذه الفترة العديد من صفات المرحومة. كانت ملتزمة بالدين ولا سيما الصوم والصلاة، فتصلي 5 صلوات بكل اهتمام، فكانت تحضر صلاة الجمعة بانتظام إلى وقت كان مسموحا للنساء حضور المسجد، وتجلس في الصف الأول دائما. أما الآن فهناك قيود مفروضة على النساء، بحيث لا يمكن لهن أن يحضرن المساجد لا لصلاة الجمعة ولا لصلاة العيد، فهن جالسات في البيوت مضطربات يترقبن متى تتحسن الظروف فيحضرن المساجد. فادعوا لهن أن يرحم الله الناس في باكستان. كانت تحضر كل اجتماع، وفي شهر رمضان كانت تصلي صلاة التراويح في المسجد مع النساء الأخريات، وقد ربطت أولادها وأولاد أخيها الشهيد مع المسجد. ربت الأولاد تربية حسنة جدا وجعلتهم راغبين في خدمة الجماعة دائما. يقول ابنها السيد قيصر محمود بهتي: كانت تدفع التبرعات من مصروف جيبها دائما، ودفعت تبرع الوصية أيضا من مبلغ كانت قد وفرته. قلنا لها بإصرار: سندفع نحن تبرعك للوصية الواجب على ممتلكاتك، ولكنها رفضت رفضا باتا قائلة: لقد أوصيت أنا لوجه الله، ومن واجبي أنا أن أدفع التبرع. كانت تتحلى بغيرة وحمية عظيمة للدين. عندما ساءت الظروف ضد الجماعة في قريتها في عام 1989 وأراد المعاندون حرق بيوت الأحمديين والسطو على المسجد، قالت لزوجها وأولادها: اذهبوا لحماية المسجد وأنا سأدافع عن البيت وحدي. لقد اعتقلت الشرطة والدها وزوجها وأولادها، ولكنها لم تقلق قط، بل ظلت تدعو الله تعالى بإلحاح وتضرع مدى الليل أن يوفق زوجها وأولادها للوقوف مع الجماعة بالاستقامة. غفر الله لها ورحمها ووفق أولادها أيضا للاستمرار في حسناتها. الذكر التالي هو
للأستاذ سعادة أحمد أشرف بن خوشي محمد، أحد حراس سيدنا الخليفة الثاني رضي الله عنه، وقد توفي قبل بضعة أيام عن عمر يناهز 83 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون، تاركا وراءه أرملة وثلاثة أبناء وثلاث بنات. أحد أبنائه اسمه عثمان أحمد طالع، داعية الجماعة في سيراليون، لم يستطع حضور جنازته كونه في ميدان العمل. يقول السيد عثمان أحمد طالع داعية الجامعة: كان والدي أستاذا من حيث المهنة، وفي عام 1963 هاجر إلى منطقة بشير أباد في إقليم سند، ملبيا دعوة سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه، وعين مدرسا في مدرسة تعليم الإسلام لتدريس مادة اللغة العربية، علما أنه كان قبل الهجرة إلى بشير أباد يسكن في حارة دار الرحمة العربية في ربوة. كان له علاقة حب عميق مع المولوي غلام رسول راجيكي رضي الله عنه، وكان مولوي غلام رسول يحسبه متبنا له، وكان يحب والدي كثيرا بسبب طبعه البار. يتابع السيد عثمان قائلا: كان حضرة مولوي رضي الله عنه يكلفه بإنجاز أعماله الشخصية أيضا، وكلما أهداه أحد نقودا نذرا كان يدعو والدي ويقول له أن يدفع ذلك المبلغ في صندوق دار الضيافة ويأتي بالوصل عليه. أي كان المولوي غلام رسول رضي الله عنه يتبرع بذلك المبلغ كله. ذات يوم في فصل الشتاء جاء المولوي غلام رسول رضي الله عنه إلى بيتنا وطرق الباب، فخرج إليه أبي وقال له: لماذا أتيت في هذا الطقس الحار؟ فهلا طلبتني فحضرت إليك. وقال المولوي المحترم في الجواب: إذا كنت بحاجة إلى النقود كان عليك أن تخبرني مباشرة، فقد أمرني الله تعالى: اذهب إلى سعادة أحمد وأعطه إياها فهو يحتاج إليها. ثم المولوي غلام رسول رضي الله عنه من جيبه أخرج من جيبه نقودا وأعطاها إياه وانصرف. هذه كانت طبيعة العلاقة بينهما، بحيث ألقى الله تعالى في قلب عبده الصالح الآخر أن يذهب ويساعد عبده. كان مستواه لطاعة الخلافة جديرا بالتقييد. يتابع داعية الجماعة المذكور: قبل فترة ذهبت إلى باكستان في الإجازة للقاء أبي، وقلت نظرا إلى مرضه: لو رأيت مناسبا لأخذت إجازة لبعض الأيام الأخرى. فقال بكل صرامة: لا تفكر بذلك أبدا، ولا تتفوه به في المستقبل. لقد عينك خليفة الوقت في مهمة، فاستمر فيها واخدم الجماعة إلى آخر لحظة في حياتك. كان ينصحنا الإخوة والأخوات: كلما كنتم في السفر استمروا في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وترديد الحوقلة. يقول داعية الجماعة أن السيد مبشر أحمد جوندل ذكر عن والدي حادثا جاء فيه عندما تقدم الامتحان التدريسي. كانت ورقة الامتحان في مادة اللغة العربية صعبة، إذ وردت فيها أسئلة خارجا عن المنهج المقرر، فأخذ والدي ورقة إضافية للإجابة وظل يكتب عليها، ثم أخذ ورقة ثانية وثالثة للغرض نفسه. سأله زملائه بعد الامتحان: إن الأوراق التي أعطينا للإجابة بداية لم نستطع أن نملأها كلها، وماذا كتبت أنت حتى أخذت أوراقا إضافية كثيرة؟ قال: كتبت في الجواب ما كنت أعلمه، ومن ثم كتبت 70 بيتا من قصيدة المسيح الموعود عليه السلام المعروفة: أي عين فيض الله والعرفان، لتصل دعوة الجماعة إلى الممتحن على الأقل. لا أدري هل سأنجح في الامتحان أم لا، ولكن فليقرأ هذه الأبيات على الأقل وليشعر أن أحمديا كتب هذه الأبيات، ولعله سيعلم صاحب القصيدة أو سيبحث في الموضوع، وهكذا سينفتح باب تبليغ الدعوة. فكان من فضل الله تعالى أن 3 فقط من المتقدمين للامتحان نجحوا فيه، وكان أبي واحدا منهم، وكان يقول بأن هذا حصل بفضل الله
البحث وبركة القصيدة. كان كثير الاهتمام بالعبادات النافلة والصيام. كان يحب القرآن الكريم وشغوفا بتلاوته. سمعته دائما يتلو بعض سور القرآن الكريم قصائد المسيح الموعود عليه السلام بصوت منخفض، وكانت عيناه كثيرا ما تغرورق في أثناء قراءته قصائد المسيح الموعود عليه السلام. كان يطالع كتب المسيح الموعود عليه السلام ويسرد وقائع أصحابه رضي الله عنهم، ولا سيما كان يحكي وقائع سيرة المولى الغلام رسول راجيكي رضي الله عنه لتلاميذه. كان المرحوم داعيا متحمسا إلى الله ويتحلى بطبيعة مستعدة دائما. كان سباقا في الاشتراك في برامج الجماعة. غفر الله له ورحمه ورفع درجاته ووفق أولاده للاستمرار في حسناته. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.